بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. معكم يزيد الموسى من قناة وفر. اليوم بإذن الله راح نتكلم عن 6 شركات، وليست توصية للشراء أو البيع. وشرعية الأسهم يجب أنك تتأكد منها قبل الدخول في أي سهم. طبعا قبل ما نبدأ أضفنا في قناة الانتساب عن فيديو ما هي الأسهم النمو وأسهم العوائد وأسهم المضاربة، كيف أقدر أحدد هذا السهم، وش راح استفيد منه بالضبط. يعني هل بستفيد منه في عوائد سنوية او بستفيد منه كنمو سعر السهم او اني استفيد منه كفترة مضاربة فقط. شرحت الآلية كاملة وكيف تحسب اسهم النمو وكم العائد على راس مالك خلال السنة. فقد تشاهدونه بعد هذا الفيديو في قناة الانتساب، ورابط او في وصف الفيديو راح تشاهد رابط الانتساب حتى يظهر لك بعض التفاصيل والاشتراك في الانتساب اذا حاب. طبعا في البداية راح نتكلم في سهم صدق وتبوك الزراعية وأسواق المزرعة وبحر العرب والفخارية والمتطورة. ليست توصية، هذا فقط تحليل فني وناخذ جوانب ونقاط الأسهم. في البداية راح نتكلم عن الصدق في تاريخ إغلاق يوم الخميس في تاريخ 24/6. بنشاهد السهم صار في صدام مع ترند صاعد وتوقف عند قمة 25 نقطة مقاومة هادمة هو قادر يتجاوزها السهم، لامسها بالافتتاح وخلال ساعة تداول بعدها تراجع عند 24.74. ما أعطانا إلا إغلاق واحد فوق 25 وتراجع، فيجب يعطينا إغلاقين مع اللي هو المواصلة فوق الترند الصاعد. شفنا في الأيام الماضية صارت ملامسة وتراجع، ما هو قادر السهم يتجاوز هذه النقطة. فنشاهد أن 25 أساسا متوافق مع نقطة مقاومة سابقة. بتشاهد الآن على الشاشة عندك 25 نقطة مقاومة بهذا الشكل، فالسهم كل ما صعد راح يقاوم هذه النقطة وما هو قادر يتجاوزها إلى الآن. طيب وين أقدر أقول للسهم كسر ويدل على السلبية؟ 24.20 يدل أن هذه نقطة يجب أن يعرف أن السهم قد إذا كسرها راح يتراجع إلى نقاط سعرية أبعد. فكم من رقم النقطة بالضبط عشان نعرف نقطة الدعم؟ عند تقريبا 24.30 هي دعمك الآن. 24.30 نقطة الدعم تلامس بأكثر من قمة، فأحفظ أن 24.30 تعتبر نقطة دعم في الأيام القادمة. في الأسبوع القادم اعرف أنه 24.30 كسرها يدل على السلبية. تراجع سعر السهم قد يرجع إلى نقاط في أوائل 20. كيف أقدر أحدد أن كسرها يدل على السلبية؟ انك بتشاهد السهم قاومها اكثر من مره، وبعد لو صار في تراجع وكسر نقطه الدعم هنا اشاره انه السهم ما قادر يتجاوز هذه النقاط قمه ال 25 وتراجع مره اخرى. بتشاهد انه قد يحدث التراجع الى 22 على نقطه الدعم الثانيه. نقطه الدعم الثانيه عند 22.70، فكسر ال 24.20 قد يكون امر مهم. كسرها يدل على السلبيه، توجه الى 22.70. الار اس اي بنشاهد انه في قوه نسبيه تشبع عند خط ال70، تراجع إلى 63. الأفضل أن يحافظ النقاط فوق 60 حتى ما يكون في مسار هبوط. إلى الآن في مسار عرضي يوضح أنه أو في مسار صاعد بشكل بسيط. كسر 60 يدل أنه قد يسهم يعني يتجه السهم إلى مسار عرضي أو مسار هابط. طيب هل في مؤشرات أخرى في المؤشر السيولة؟ السيولة في مسار صاعد يدل ما زال إيجابي ما شاء الله، فأهم شيء تتماسك فيه السيولة حتى يواصل إلى اختراق القمة مترند الصاعد. فلا تتوقع منه تحفيز عالي الا في انه يعطينا شبعتين على الاقل فوق ال 25 راح يدل على الايجابيه. فانت الان عارف نقاطك المقاومه والدعم وترند الصاعد كيف جاي بالضبط وكيف ممكن نتجاوزه. تجاوزنا الى ترند الصاعد مع نقاط المقاومه نشاهد الهدف عند 33 باذن الله. 33 هدف اول على قمه سنه 2012، فمتوقع الوصول عندها بعد تجاوز ال 25 بالضبط مع الترند اللي ذكرناه قبل شوي. قد تواجه ضغط سعري أيضا في الطريق إلى 22.80. بتشاهد عند النقاط السعرية 22 تقريبا فاصل 80 قد يواجه ضغط سعري، بعدها المواصلة إلى تحقيق الهدف المتوقع عند 33. هذا الهدف ما نقدر نقول عليه أنه قائم إلا بعد تجاوز ال 25 بشمعتين مؤكدة. ممتاز. فلا تشاهد الأهداف البعيدة طالما أن السهم تحتها. الآن عنده اختبار هل اجتياز أو تراجع وعدم التجاوز. طيب تبوك الزراعية. تبوك الزراعية عشان نفهم وش اللي صار في السهم. السهم عطاك شوط عالي بارتفاع بعد ما وزع أسهم مجانية، خذ نفس وانطلق انطلاقة قوية. هل السهم الآن في تراجع؟ هل تكون هذه قمة سنوية؟ الله أعلم في ذلك. 46.45 نوضح بعض النقاط وإيش سبب التوقف. سبب التوقف يا طويل العمر 46.45 بتشاهدها متوافقة مع قاع سابق بهذا الشكل.
لو شاهدت أن نقطة القاع السابق في عام 2006 كان معطيك قاع عند 46.45، حدث ملامسة وتراجع. طيب التراجع اللي حدث الآن في السهم وين ممكن يتجه؟ التراجع أعطاك أيضا إغلاقات، شاف أن السهم ما هو قادر يتجاوز القاع السابق في 2006، تراجع وأعطاك إغلاقات تحت حتى عدم تجاوز نقطة المقاومة عند 42.60، فيدل أنه سلبي السهم. بهذا الشكل تراجع كبير. شفنا احنا خلال ساعة تداول صار كميات بيع عالية بحكم انه هذا بس فقط ملامس مع قاع سابق، شاف انه مو قادر يتجاوزها، صار تراجع للسهم درجة انه اعطاك حتى اغلاق من بكرة بتراجع 3% تحت 42.60، يدل انه السهم لم يخترق حتى القمة القريبة. لو شاهدت قمة 42.60 هذه في عام 2013 السهم مو قادر يتجاوزها ولا القاع السابق، فتراجع الى كل النقطتين يدل على السلبية. بهذا الشكل السهم ممكن ياخذ نفس اطول او استمرار في مسار عرضي، هذا الشيء متوقع، ولكن لازم تعرف انه الان وش نقاط الدعم ممكن تسندك. انت الان بتشاهد انه السهم قد يجمع او يتراجع عادي عند هذه النقاط. كنقطة دعم نتكلم على 38.30، هذه النقطة 38.30 نقطة دعم، لو صار فيها كسر السهم قد يتجه الى التراجع بشكل اكبر الى الفجوات السعرية، قد يرجع يقفل 34.20. فاحفظ انه عندك نقاط اساسية، قلنا 38.30 هذه يجب ان لا يكسرها، كسرها يعطينا نتيجة الى تراجع واغلاق الفجوات السعرية في الايام السابقة. تعتبر نقطة دعم ثانية بتشاهدها بهذا الشكل عند 34.20، تكفي الفجوة على الشمعة او اعلى الشمعة عند 34.20. تراجعنا الى هذه النقاط قد يكون سهم خسر الكثير، فلازم تعرف ان 38.30 نقطة دعم اساسية، كسرها قد يرجعك سعر السهم الى نقاط سعرية ابعد. وعلى الاقل نتمسك في نقاط الدعم الاولى ونشوف السهم ممكن يتجه. فالسهم صار فيه كميات مضاربة عالية جدا خلت سعر السهم يتراوح بارتفاعات قوية، ولكن عشان اقدر احمي نفسي من تراجع كبير عندك اول شيء 38.30 وال34.20، هذه نقاط دعم. احفظ الاولى وتمسك في الثانية للتراجع ما يكون اقوى. مؤشر السيولة شفت كيف السيولة عالية، سيولة المضاربة قوية، بعد اخرجت السيولة مرة اخرى. مؤشر السيولة يكشف لك المضارب وش قاعد يسوي بالضبط. فانت شفت المضارب رفع لك سعر السهم الى قاع 2006، عرف انه مو قادر يتجاوز، كميات بيع رش عالي، تراجع سعر السهم، وحتى ما قدر يعطيك نقاط دعم اساسية على 2013 نفس ما ذكرنا عند 42.60. فصار كميات بيع وتخلص من السهم او المضارب قد تراجع وترك السهم يطفى. فتشاهد انت الان في تقاطع مع متوسط 10 ومتجه الى متوسط 20، قد يتقاطع معه ايضا، ولكن احفظ نقاط الدعم. الدعم هل تسندك عند 38.30 او 34.20. فقد كنت عارف ان السهم وش اسباب الارتفاع، اذا كان ما عندك اي مبرر تعرف انه سيولة مضاربة بعد تراجع يدل ان السهم قد ياخذ وقت طويل حتى يجمع مرة اخرى. الار اس اي الان عند الزخم 60، شفت كيف تشبع شراء عند النقاط 99 تراجع بعدها ادى الى ان كسر خط 70، يدل ان القوة النسبية الان في تراجع تشبع في الشراء، فيدل على انه لازم السهم يرجع يريح. طيب تمسكنا في نقاط الدعم حفظناها، هذا اهم النقاط، قد تركزها في التبوك الزراعية وترك الجوانب الاخرى. السهم ما كان عنده في قناة صاعد ولا عنده مسار صاعد عالي جدا 10% ونسب رايح، فالسهم الان قد تتخذ نقاط دعمك. لو صار في تحفيز عالي وحسيت انه بيعيد الجولة مرة ثانية، ترى 42.60 بتعطيه بريك قوي، فاحفظ 42.60 نقطة مقاومة قوية ما اعطاك اي غلاقين فوقها الى الان. فاحفظ 42.60 مهما حدث تحفيز خلال ما بين هذه النقاط، هل بيستطيع تجاوز هذه النقطة ولا لا، اللي هي 42.60. اسواق المزرعة في احد المنتسبين سألني على السهم وش ممكن يتجه وايش سبب الضغط السعري العالي. الان السهم عنده 39.60 نقطة مقاومة، السهم مو قادر يتجاوزها الى الان. 39.60 او 39.65 نقطة مقاومة، السهم يعني يتردد على هذه النقطة بشكل مستمر. طبعا تجاوزنا 39.65 بنشاهد 42 كنقطة مقاومة ثانية على قمة سابقة ايضا، والهدف المتوقع الوصول عنده
عند 47.70. هذا نتعامل معه هدف، لأن السهم لو وصل عندها قد يحدث جني أرباح. ف47 تعتبر نقطة هدف للسهم 47.70، ونقطة المقاومة تفصلنا على هدف هي 42. فاحفظ أن السهم الآن قد ياخذ مسار عرضي. طيب دعمك الأساسي المفترض أنه لا يكسر، طبعا عند 37.60. 37.60 نقطة دعم أساسية، كسرها يؤدي السهم تراجع قد يكون إلى القمم القديمة عند 36.20. ولكن احفظ أن نقاط الدعم مهمة. الأولى 37.60، الثانية 37.20، عفوا الدعم الأولى قلنا 37.60، الدعم الثانية 36.20. ليش؟ لأنك كنت شاهدت أنت في الأيام الماضية كسر النقطة هذه، ولكن ارتد من الثانية، ارتد من نقطة الدعم الثانية عند 36.20. شاهد بهذا الشكل ارتداد مرة أخرى، هنا ملامس خلال ساعة تداول وانطلق مرة أخرى عند 36.20. فهي نقطة دعم، لأن كسرها هذا قد تشاهد أنه خلاص ما في شيء يسندك، قد يسندك 30.70، فبعيد جدا. فاحفظ نقاط الدعم الأولى والثانية 37.60 و 36.20. هذه النقطتين مهم جدا أنك تتمسك فيها. كسرها قد يكون أسواق المزرعة في مسار هابط أو يتخذ في تراجع أكبر. تجاوزنا 39.65 يجب أن نقاوم هذه النقطة. بعد 42 نقول الهدف قائم عند 47.70. مؤشر السيولة أو خلينا نقول RSI الآن ما زال تحت 50، يدل أنه في مسار عرضي، يجب أن يكون في مسار صاعد فوق 60. بهذا الشكل يدل أنه السهم قد يتخذ مسار أطول في مسار عرضي. أنت على الأقل لو عرفت اتجاهات السهم في المستقبل تكون مطول بالك، مو كل يوم تقعد زي ما تقول تشاهد السهم تتوقع منه اليوم ارتفاع، لا بعد ساعة يرتفع. أنت خلاص اعرف سلوك السهم. سلوك السهم في الفترة الحالية يقولك في مسار عرضي ما بين 50، طالما أن الزخم أو قوة نسبية بين 50 يدل أنه السهم قد يتخذ مسار عرضي. لو قفز في يوم أو أعطاك إشارة فوق 60 هنا تابع مع السهم، قد يتخذ في قناة صاعدة أو يتخذ في مسار صاعد على الأقل ما بين 60 و70. لكن عند 51 يدل أنه مسار عرضي قد يستمر، يتراجع عند 37.60 ويرجع يضغط مع 39.65 وهكذا إلى ما يتخذ قرار أو سيولة عالية ترفع السهم. إذا أعطاك إشارة واضحة قد تشاهد RSI ما بين 60 و70 يدل في مسار صعود. السيولة في تخبط الآن، في تقاطع من متوسط 10 يدل على أنه في سلبية. الأفضل أن لا يصير في تراجع مستمر. شفت السيولة كيف تخبط في أسواق المزرعة، على الأقل يكون في تقاطع واستمرار تحت متوسط 20. بهذا الشكل ما زال متحفظ، على الأقل الأسبوع القادم يتخذ مسار عرضي. طيب وضحت النقاط. بحر العرب بحر العرب عشان نفهم السهم في البداية لازم نعرف نقاطه الأولى، بعدين نتخذ الأهداف القادمة. أول شيء السهم لو قلنا الشركة أدائها جيد، عندها مستقبل قوي، ومتجهة إلى تكون عندها شركات تابعة جيدة، لكن لازم أعرف أن بحر العرب الآن ما أقدر أقول عنه إيجابي طالما عندي نقطة مقاومة. القمة هذه تعتبر قمة تاريخية للسهم عند 133.60، هذه أعلى قمة وصلها من إدراج للسهم. فهو كيف أقول عنه إيجابي؟ تجاوزنا إلى 133.60 أقول هنا إيجابية. حنا اخترقنا قمة تاريخية، طالما احنا تحتها ما تقدر تقول على السهم إيجابي. قد يحدث فيه تقلبات في السعر، انخفاض، صعود، أي كان. تراجعنا أو كسر نقطة الدعم، طبعا دعم الآن عند 106.20 هي نقطة دعمك. المقاومة عند 133.60. تجاوزنا هذه النقطة مهم جدا. طيب السهم الآن متخذ قرار، انت شايف الآن عندك بهذا الشكل، وعندك أيضا بهذا الشكل. انت شايف الآن قاعين ممتاز وبينهم قمة، هذا قد ترسم عليه هدف ممتاز. بتشاهد الهدف بعد تجاوز 166 فاصلة أو عفوا 133.60 يدل أن السهم قد يتجه إلى هدف 187.60. هذا هدف متوقع الوصول عنده ولكن بعيد جدا. نتكلم على هدف قد يطول مدته، وانت عارف ان السهم القمة هذه طالما احنا تحتها ما في شيء اسمه هدف. الهدف تقدر تناظره بعد تجاوزنا 133.60. بعد تجاوزنا هذه النقطة نقدر نقول على الهدف أهلا وسهلا، الهدف جايينه. لكن طالما تحت 133.60 فما في هناك أي هدف. حتى نحدد النقاط بشكل واضح وقدامك تشوف ما يكون في أي يعني لخبطة. عندك القاع هذا مع القمة ما بين القاعين قلنا 133.60 تقريبا. بتشاهد أنه الهدف عند 188.20. ممتاز. بهذا الشكل 188.20 هدف السهم متوقع. طالما احنا تحت هذه النقطة لا يدل على الإيجابية. نتراوح ما بين هذه النقاط إلى ما نتجاوز
على الأقل 133.60 كأعلى قمة، وبعدين نشاهد الهدف. طيب هل في الآن RSI يوضح؟ ما شاء الله في زخم عالي، قوة يعني شراء فوق خط 70، إذا إنه جيد. الأفضل أن يستمر مع ارتفاع سعر السهم. والآن السهم شفنا احنا تحركاته إيجابية خلال اليومين الماضية، 9% ارتفاع، بعدها 3%، أمر إيجابي. ولكن نشاهد الأسبوع القادم هل يواصل في صعود متوافق مع القوة النسبية. مؤشر السيولة في سيولة طيبة دخلت على السهم، ولكن نحتاج أن نعرف إنسان متضخم أو مرتفع، لا نسميه متضخم، قد ينعكس على أمور الشركة، قد تحقق أرباح ونتائج ممتازة ومستقبل جيد. فإحنا ما نقول عنه متضخم كثر ما نقول عنه الآن الفترة الحالية عندي نقاط يجب يتجاوزها، عدم تجاوزها لا نذكر عليه أنه إيجابي أبدا. فمؤشر السيولة الآن كان في الأيام الماضية مسار عرضي، الآن في انطلاقة ونفس جديد في السيولة، يوضح أنه أمر إيجابي. هل نتجاوز هذه القمة أو لا؟ نشاهد في الأيام الجاية. طيب كسر 106.2 الدرع السلبية، قد يرجع السهم إلى مسار عرضي سابق. 106.20 مهم. الدعم الثاني قد شاهده بعيدة عند 94.20. طيب الفخارية طيب السهم الآن عارفين أنه سهم ارتفع ارتفاعات قوية، عطانا أيضا قمة تاريخية عند 132.40. خلينا نرجع تاريخ السهم السابقة، بتشاهد أنها قمة تاريخية فعلا. أنا ما من أدراج السهم، أو خلينا نقول شوف في شموع ظهرت الآن في عام 2007، فنتكلم أن قد تكون قمة سنوية، ولكن ما نقدر نقول عنها قمة تاريخية طالما أن السهم قد وصلها في عام 2007 بعد إدراج السهم. أدرج السهم وارتفع إلى ارتفاعات هذه، لكن احنا نتكلم الآن على قمة سنوية. هل بيستطيع يتجاوزها الآن؟ عند 132.40 تعتبر نقطة مقاومة. الضغط السعري وش سبب إيقاف السهم عند 115؟ بتشاهد أنت الآن على جميع البيانات، شاهدت هذه القمة هي سبب الإيقاف 115.20. سبب توقف ارتفاع سعر السهم على القمة السابقة، يجب أن نتجاوزها بشمعتين نستقر فوق هذه النقطة، لأن كسرنا تحتها يدل على السهم أنه سلبي. 105 أو 115.25 هي نقطة المقاومة. شوف خلال ساعة التداول صار تراجع، تخلي على اليومي تشاهد أن خلال ساعة التداول ارتفاع، بعدين أغلق تحت هذه النقطة. فنشاهد السهم هل بيستطيع تجاوز هذه النقطة ولا لا. السهم شفت أعطاك شوط وجمع مرة أخرى عند نقاط دعم معينة، ولامس نقطة الدعم واستمر تحتها، بعدين انطلق مرة أخرى. فاحفظ أنه كل سهم بعد ارتفاعات قد يرجع يريح. تريح هذه قد تطول مدة قد تقصر، ما تقدر تحددها. إشارة تحديد تأتي بمتوسطات، تأتي إلى تجاوز الضغط السعري. تجاوز لقاع سابق عند 101.4 ممتاز، أعطاك فجوة سعرية حتى ارتفاع قوي، بعدها أيضا ارتفاع قوي فخارية، تجاوز القمم السابقة. فبهذا الشكل تحرر بشكل سريع. ولكن ترى السهم الآن إذا تحول سهم مضاربة فتحركاته لن تقدر تتيقن منها، يتقلب بشكل سريع، يقدر يرتفع لك 10% مرتين، بعدين يخفض لك 4 أيام، بعدين يرجع مرة أخرى، فيكسر حتى نقاط الدعم يتردد لها واجد. فأنت لازم تعرف أن السهم لما يكون يتحول إلى سهم مضاربة، بيع وشراء وكميات عالية ويقفل نسب، فتحتاج أنك تعرف أن السهم قد يتأثر في تحركات سريعة في سعر السهم. عندك 115 تعتبر نقطة مقاومة توقفت مع السهم، تجاوزنا لها يدل على إيجابية إلى على الأقل الضغط السعري عند 132.40. هل بيتجاوزها أو لا؟ هذا يعني لو وصل عند هذاك النقاط قد نحدد له أهداف للسهم، لكن طالما أنه تحت هذه النقطة ما نقدر نقول على السهم هدف. قد نشاهد لو شاهدنا أنه هذا قاع وعندنا قاع آخر وبينهم قمة، لو شاهدنا ممكن قد يتجه السهم إلى هدف عند 123.40 كهدف، قد يصل إلى عندها ويتوقف. عندك قاع وقاع وبينهم قمة، بتشاهد أن 123.40 قد يكون هدف للسهم، وبعد يمكن يتراجع. احفظ النقاط اللي أمامك، عندك 115.20 بعد هدف 123.40، صعودنا إلى 132.40 هنا إشارة زي ما تقول إشارة صفراء محايد، تجاوزنا لها إيجابي. تراجع ملامسة هذا سلبي، خلاص السهم يقولك إنه ضغط مرة ومرتين أو اتجه مرة ثانية يضغط السهم تراجع، ما قدر يتجاوز هذه القمة. فاحفظ على الأقل الهدف المتوقع لأمام السهم، ومع تواجد 132.40 نقطة دعم أساسية عند 106.20 احفظ أن لا تكسر. مؤشر السيولة الآن شفت الموجة اللي خذاها الثانية، الأفضل أن تكون سيولة متماسكة، ما تكون سيولة مضاربة. أنت عارف أن السهم الآن تقلبات بسعر السهم، معناته أنه قد يكون في مضاربة عالية. رجوعها بارتفاع سيولة عالية بهذا الشكل قد يصير عملية عكسية بنفس المقدار، فلا تتحفز بشكل عالي.
فالسيولة الآن إيجابية، لكن خروجها بشكل قوي هذا مربك، فأحفظ أن السيولة لا تخرج بشكل عالي. مؤشر السيولة أو RSI ما زال بين خط 60 و70 الإيجابية. هل بيقدر يتجاوز خط 70 يكون أمر إيجابي في مسار صاعد واضح، لكن طالما أنه ما بين 60 و70 على الأقل في الأيام القادمة نتوقع منه مسار صاعد. ولكن النقاط دائما تحكم أكثر من جميع المؤشرات، فدائما نقاط المقاومة أتمسك فيها أكثر من المؤشرات الأخرى. يقول لي مسار صعود RSI ممتاز، تجاوز 115.20 أهلا وسهلا. عدم تجاوز هنا RSI يبدأ يتراجع مرة أخرى. حفظنا النقاط. الآن متطورة يعني صار فيها عجل مواجد، وسهم هذا زي ما تقول هبل في العالم، يعني ما شاء الله يتقلب وارتفاعات واستمرار في مسار صاعد بعدين مسار عرضي. الآن خلاله موجة صعود مرة أخرى متطورة ممتاز. تجاوز لك 55.90. نرجع تاريخ السهم حتى نحدد النقاط. السهم الآن عشان نفهم وش اللي قاعد يصير فيه، خليه على الأسبوع عشان توضح المشاهد. عندك يا طويل العمر، شايف انت الآن عندك 55.70 تعتبر نقطة دعم الآن لك. 55.70 ممتاز. بهذا الشكل يدل أن السهم قد يأخذ نقطة دعم أساسية، كسرا لها يدل على أنه قد يتراجع سعر السهم. طيب السهم الآن ما بين 55.70 وال65 بهذا الشكل. 65 تقريبا، خلينا نشاهد 64.80، هذه أعلى قمة وصل للسهم. 64.80 تعتبر نقطة مقاومة. طيب هذه تعتبر نقاط بيع ما بين 55.70 وال64.80، قد تكون يعني منطقة بيع. تشوف انت كميات بيع تحدث في هذه النقاط، هذا شيء ممكن. تقول والله انا بغى اعصر السهم الى 64.80، بقول الله يحفظك، توكل تفضل سوي اللي انت عارفه. لكن 55.70 وال64.80 قد تكون نقاط بيع ممتاز. لكن ما حد يقدر يحدد ان هذا هو افضل وقت للبيع، ما حد يقدر يحدد لك. قد يكون السهم في باقي ارتفاعات، وقد يكون الآن فرصة بيع، وقد تكون عكس ذلك. فالآن المتطورة عارفين انه في كميات مضاربة عالية فيه. 55.70 كسرنا لها يدل على السلبية. تمسكنا في التمسك فوق النقطة هذه أمر ممتاز، لأنه كسرها قد يؤدي إلى السهم تراجع إلى 40 و47. فأحفظ أنه على الأقل نقاط الدعم الأولى 55.70، بعدها 51 بشاهد فاصلة 80، 51.80. بعدها بتشاهد أن 47.35 نقطة دعم ثالثة. هذه كل النقاط قاعد أذكر لك إياها أمامك على الشاشة، تقدر تسجلها في ورقة في جوالك تحفظ هذه النقاط الدعم. كسرا لهذه النقاط قد يتراجع سعر السهم إلى 30، ممكن ياخذ له موجة وتكون ارتفاعات قوية، وبعدها خلاص السهم ما يقدر يواصل عليها. شاهد أنه في أحد الأسابيع ارتفع 35% السهم، فالسهم يعني بالمضاربة الطاغية وصل سعر السهم. فالآن لا تقول لي نقاط شراء وفرص، هذا شيء أمر آخر أنا ما أحدد لك إياه، ولكن أوضح لك إياه على الشاشة. السهم الآن عنده فرص قد تكون للبيع مناسبة عند 55.70 ولا 64.80. هذه ننتظر شو يصير فيها. تجاوزنا 64.80 يحتاج لك سيولة عالية جدا للاختراق نقطة المقاومة 64.80. وانا ما قاعد اتكلم معك في عام 2012 و2014، قاعد اتكلم معك في عام 2006 وما قبل 2006 2005. اتكلم عن تاريخ قديمة جدا. هل بيدخل المطور في نقاط سعرية عند 2006؟ هذه يعني قد تكون زي ما تقول مسابق 4 سنوات 5 سنوات متطورة سابقنا في المؤشر العام. فقد تشاهد أن السهم الآن ارتفاعات قوية جدا ل 64.80. هل بيتجاوزها أو لا؟ طيب هل وصلنا 64.80 قوام الشركة جيدة؟ هذا أمر آخر. تقدر بعد ما تخلص من المقطع تشاهد قوام الشركة. قوام الشركة هل يدل أن السعر 64.80 سعر عادل للسهم بتحقيق ربحية السهم؟ العوائد اللي تأتي للسهم، بقيمة الدفترية الآن مناسبة بارتفاع حقوق المساهمين بشكل عالي، عند السهم أو الشركة عندها كاش عالي يوصلها للأسعار هذه أو لا، أو فقط وصولنا إليه هذه النقاط يدل على المضاربة. هذه مشكلة بتعيش على رحمة المضارب، هذه قضية ثانية. ف 64.80 نقطة مقاومة مهمة. توضيحي للمتطورة ما أتوقع أنه يزعل أحد كثر ما هو يوضح النقاط ويدل أنه السهم أعطيه بشكل منطقي. أنا ما أخليك تتحفز وتتحمس في السهم وهو عنده نقاط تكون حذر معها. فشوف الآن قوة الشرائية أو القوة النسبية في السهم عند 4.8، يعني تشبع شرائي واضح.
قد يتراجع مرة أخرى يصل إلى خط 90 وتراجع، الله أعلم. شفنا في الأيام الماضية صار في تراجع إلى كسر خط 70. الآن هل موجة ثانية لكسرها؟ نشاهد للسهم مش ممكن يحدث، هل بيتجاوز 90 أو التراجع والاكتفاء بأعلى شيء وصلنا عند 84 خلال الموجة الجديدة. فأحفظ على الأقل أن السهم قد يحدث فيه تقلبات عالية. الآن شفت التخبطات في السيولة، الآن سيولة عالية دخلت على السهم. العكسية في السيولة هذا أمر قد يحدث، فلا تتوقع أن السيولة تكون متماسكة طالما سيولة مضاربة. ما هو داخل يرحمك، داخل بيضارب معك وبيطلع بأيام، يطلع بساعات وانت من داري. فلا تعتقد أن هذه سيولة استثمارية كثر ما هي سيولة مضاربة، لأنه السهم ارتفاعاته قوية بالشكل هذا يدل أنه في تحفيز عالي ومحافظة كثيرة على السهم. فاحفظ النقاط اللي أمامك الآن. السيولة عالية خير وبركة، 55.70 نقطة دعم، كسرنا لها يدل على السلبية. صعودنا إلى 64.80 ومقاومتنا لها أمر جيد، تجاوزنا لها يدل على إيجابية، ملامسة وتراجع بعدها يدل لنا أمر سلبي، وقد يكون السهم قمة سنوية في هذا الشكل، والله أعلم في ذلك. طبعا احنا الحين وضحنا جميع النقاط المتطورة عشان توضح للصورة للمشاهد في أسابيع قادمة. ولا تنسونا من دعواتكم، تمسك في النقاط، وصدقني بترجع لي بعدين تقولين النقاط هذه فعلا كان مفترض نتمسك فيها. فاحفظ نقاطك ولا تطلب من السهم الزود طالما هو ارتفاع لك خلال أسبوعين أكثر من 40%. شكرا لكم وفمان الله، ولا تنسون من دعواتكم، لا تبخلون علينا باللايك على الأقل. إذا ما شاركت المقطع مع أي شخص عطنا لايك بحيث أنه السهم أو عفوا حافظين السهم، بحيث أنه الفيديو ينتشر لأشخاص أكثر ويستفيد منه الجميع. وشكرا لكم وفمان الله ومع السلامة.